حضرتك او نفكرك بس بحاجتين. هو في قديس كذاب؟ هو حضرتك انت مش اعترفت انه في جون انت جبته اونطه، بس اعترفت انت بعد ما اعتزلت وانك ضحكت على الحكم؟ ما فيش قديسين بيعملوا كده يا احمد. وده هو اللي اعترف. 2، نعم، هو انت يا ابو تريكه ناسي انك انت توسطت ورحت بيت محمد مرسي وخدت معاك 3 لعيبه من اللي تابعين ليك علشان يخلي سبيل ويلغي حكم شحت ابو تريكه ابن عمك اللي واخد 15 سنه وكان في سجن اللومان؟ ويا ريت شحت ابو تريكه كان راجل مثلا متهم في قضيه مبدا، يعني انه كان متظاهر. انما ابو تريكه ده كان في قضيه نصب، انتحل هو ومعاه مجموعه انهم ضباط شرطه وان هم ممثلين وزاره الداخليه اللي بيتفقوا على الحج في السعوديه، وهبشوا 11 مليون بيعادل 11 مليون جنيه السعودي، بيسموه الريال السعودي، يعني حوالي كام؟ حوالي 18 مليون جنيه. نعمك النصاب الحرامي المزور الذي انتهى الصفه حضرتك رحت طلعته عند مرسي. انت بقى بكامل مرسي عشان تطلع ابن عمك، وطبعا ابن عمه رجع تاني، رجع سجن تاني لما جه رئيس السيسي وبقت فيه دوله قانون. تمام؟ انما الغل اللي جواك ده، هو في واحد قديس يروح يتكلم ويتوسط على واحد نصاب مزور عشان يروحوا؟ ويقعد سنه ونص يا احمد بره. هو حسني مبارك لما خد تأسيس النهارده في حد اتكلم وقال ده عنده 87 سنه؟